اهلا وسهلا البنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ كيف راكم؟ هانيا. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال والظروف. اليوم ان شاء الله فيديو مختلف. اليوم غادي نديكم تخرجوا معايا، غادي نمشيو ان شاء الله لام الربيع، ومن تما ان شاء الله غادي ندوزو لافران. عرفتي يا البنات هاد العين ما شاء الله، عرفتي الماء بارد وعرفتي مجهد مجهد، تبارك الله، اللهم صل عليك يا رسول الله. عرفتي لقينا الدنيا عامره تما، كلشي كيجي عمر الماء. كيما كتشوفوا عرفتي تبارك الله داير كي الذهب، كي الذهب كي الذهب، غزال تبارك الله. الله يقوي الخير يا ربي. صراحة عجباتني هاد العين، ما عمرني شفتها، ما نكذبش عليكم. ها نتوما راه وريتكم سميت ديك العوينة. صافي من تما البنات راه حنا كملنا باش نمشيو لأم الربيع. سمحوا لي صوتي راه مريض، ضربني البرد وبكثرة الغوات، هدار صا هدار صا هدار صا. شكون اللي بحالي ملي كتخرج تفوج وهي هدا رصا هدا رصا رصاي هداي هدا رصا، الطرق كلها وانا هدا رصا هداي رصا. عرفتي صافي حلقي والصباح ضارني بزاف. هنا البنات كنا وصلنا لأم الربيع، شوف اللهم صل عليك يا رسول الله، الماء تبارك الله، عرفتي مجهد تبارك الله وغزال الدنيا، عرفتي لقيناها عامرة. كنتمنى الفيديو يعجبكم وتستمتعوا معنا. راه حنا حتى وصلنا لتما البنات عاد فطرنا كيف ما كتشوفوا. الدراري عجبهم الحال والما تبارك الله، عرفتي اللهم صل عليك يا رسول الله، مجهد تبارك الله. عرفتي البنات تبارك الله داك الماء شحال بارد. اللهم صل عليك يا رسول الله. راه تبارك الله حنا بلاصه فين جلسنا الماء فيها شويه غارق ماشي حاضر. ما بلايص اخرى اللي جلسوا بلاصه حاضره فيها الماء والله القسم الا ولادهم عاموا، واخا الماء بارد والله القسم الا عاموا. انا هاد البلاصه فين جلسنا شويه الماء كما كتشوفوا شويه غارق، ما يمكنليش نخلي الدراري. البلاصة البنات اللي كريناها ب70 درهم خلاص، والبراد ديال اتاي اللي جابوا لنا فاش كنا كنتغدى ب10 دراهم. المهم 80 درهم باش تقامت علينا، لقاش حنا البنات دينا معنا الغدا ديالنا من الدار باش بلا ما ناخذوها من تمايا. هنا البنات راني خرجت كنتمشى شويه انا والدراري. بصراحه الجو زوين والدنيا عامره والما تبارك الله مجهد والدنيا خضراء. عرفتي والله القسم يا البنات الى واحد الكالم غتحسوا به. اش غنقول لكم، مغير بزاف على انك تمشي شي بلاصه عامره بالناس، ولا انك تمشي شي ريستو دوزي. بصراحه احسن حاجه هي الطبيعه، انا كتعجبني. شوفوا البنات ما شاء الله على الشلال كي داير، شوف الماء، عرفتي القلب ديالك تيفرح بهذا المنظر والله القسم. الا غير سيروا لها، زوينه بزاف وغادي تعجبكم 100%. هنا البنات راه لقينا هاد السيد كيصاوب الليمون. عرفتي الليمون راه دايرو البنات في البانيو، الماء كيهبط عليه بارد. عرفتي والله القسم البنات الا بحال راه في الثلاجه وطبيعي، ما فيه حتى شي حاجه، خلاص راه متيدير لا سكر لا والو. عرفتي احسن ليمون في الحقيقه شربت، عرفتي البروده ديالو طبيعيه، والله القسم الا ما كاينش بحالها. واحد الجليسه كنا جالسين تمايا الفوق، زوينه يا البنات زوينه والله، ما كرهتكم كنتو كاملين معايا والله القسم. تبارك الله اللي بغى يشري شي حاجه راه موجود الخير تبارك الله، لا السبنيات لا هذاك الحوايج تشري، المهم تبارك الله الخير موجود تبارك الله. صافي هنا البنات راني ديت معايا مطيشه البنات والبصله باش درت الشلاضه. المهم ما ديتش غدا، ديت غدا على قدي وصافي، درت الشلاضه ديال البصله ومطيشه العاديه اللي تنديرو. صافي درت معاها شويه ديال المزاود حارين، انا كنبغي شويه الحار. صافي البنات قطعتها ونقيتها، وهي داك المنظر اللي جالسه كنقطع فيه والله القسم الا واخا ما عرف شنو يعطيني ندير نقضي، عرفتي واحد المنظر واعر. صافي درت لها البنات شويه ديال الزيت، خلاص العطريه اللي كديروا. ديت انا معايا العطريه من هنايا والزيت حتى لتما وخلطتها، لحقاش الا ديتيها مخلطه من الدار غطلق الماء ما غاديش تجي. ودينا البنات معانا شويه ديال الكفته حتى لتما وشوينا، دينا من الجمر ديالنا، دينا كلشي ديالنا في الحقيقه نقول لكم. يلاه تما خدينا غير اتاي وكلينا الجلسه اللي جلسنا فيها. صافي هكذا البنات كتقام عليكم ترخص والله القسم. هانتوما البنات راه زماني مسكينه راه تيعاونني، هو اللي خلط الكفته هو اللي قادها. كنا البنات درنا لها غير العطريه من الفوق حتى لتمايا عاد خلطناها وعقدنا المجمر، دينا الفخر ديالنا. صافي وعقدناه وجلسنا كان شويه، عرفتي واحد الغدا داز زوين واعر في الحقيقه.
مع لا دخان ما تيتجمعش مع تمايا الدنيا مفتوحة وهذا، ما جاناش الدخان ولا هذا. جلسنا في الصراحة جلسة زوينة، داز واحد الغدا واعر. وتسمح لي الا كان شي وحده كتوحل تسمح لي والله القسم. بالنسبه للبنات الخبز، انا غنصحكم بلا ما تديوه معاكم حتى تما وشريوه. كاين العيالات تما كيخبزوه في واحد الفران بقفله واعر زوين. انا كيسحبني ما غيكونش ديته معايا وندمت، واخا هكاك شريته عرفتي خبز ديال الدار من داكشي والله القسم. بالنسبه للبنات اللي غيسولوني انا طريق مشيت منها، مشينا خلاص من مكناس ودزنا خلاص عبر الحاجب ودرنا الطريق ديال مريرت، صافي تما وصلنا لأم ربيع. البنات شوفوا تبارك الله هاد الطايه كي دايره زوينه حتى هي غزاله. بصراحه اول مره حتى هي تنشوفها ما نكذبش عليكم. منين كنا غاديين راجعين بحالنا من ام ربيع، دزنا خلاص في العين اللوح. هاد الدايه كتفوتي عين اللوح جايه ما بين عين اللوح وام ربيع، سميتها داي تويوان. زوينه يا البنات وعامره تبارك الله. كاينين العيالات تما اللي كيطيبوا، الا ما بغاش يدي الطياب زعما راه كاين العيالات تما اللي كيوجدوا الماكله. الفراش خلاص راه كتكري البليصه مفرشه زوينه في الحقيقه واعره. انا البنات خلاص راني دزت الافران زوين ما شاء الله، غير هو فيه شويه ديال البرد. البنات لا مشيتو ديو معاكم شي حاجه بارد الحال، راكم عارفين الاطلس كيكون بارد. وما شاء الله في الليل واحد الجو واحد المنظر غزال في الحقيقه. كنتمنى البنات الفيديو يعجبكم، ما تنساوش ديروا ابوني وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء. الا كانوا البنات كيعجبكم بحال هاد الفيديو خليو لي الراي ديالكم.